لعدم الخسارة. Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! Viva 1, 2, 3, viva l'Algérie! تحيا الجزائر! يا الجزائر! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! الحمد لله، الحمد لله، كنا خايفين، خيدنا على قلوبنا، بصح الحمد لله، الحمد لله يا ربي نجحنا ربي، وان شاء الله اليوم درنا 0-0-1 ما كاين فيها، l'équipe دارت مليح. ان شاء الله ننسى الامريكان. Totally outplayed England tonight. England were lucky not to lose, I think, in the end. Algeria? Algeria played outstandingly. They played very well. I feel proud to be an African with Algeria tonight. Proud. They did us proud as an African nation. Yeah. Well done to them. I think Algeria did very well. Hey, they deserved a good draw, if not a win. Hey? Well done, Algeria. أتينا لمشاهدة الفريق الجزائري في كيب تاون، لقد لعبوا بطريقة جيدة أمام إنجلترا. Very good defense. Well done Algeria. دفاع جيد، لقد لعبوا جيدا، نتمنى أن نراهم في المستقبل. شكرا لكم، واصلوا، نريد أن نراكم مستقبلا. Hope they do well. إن شاء الله نرى الجزائر في الدور القادم وتفوز على أمريكا. كانت مباراة جيدة، لقد لعبوا بطريقة جيدة، أنا فخور بالفريق الجزائري. تحية الجزائر، لقد لعبوا جيدا أمس، لقد أعطوا الإنجليز درسا كبيرا. Yeah, congratulations. Yeah, congratulations to Algeria. One, 1, 2, 3. Viva Algeria! 1, 2, 3. Viva Algeria! مجموعة من مناصر المنتخب الجزائري في جوهانسبورغ بأحد المقاهي الجزائرية في قلب المدينة تجمعوا وعلى مناصرة المنتخب الجزائري تفاهموا. انا رايحين مع اصحابنا وان شاء الله نروحوا نتفرجوا الماتش ان شاء الله، باش ان شاء الله الفريق ديالنا ان شاء الله يربح ونتفرجوا حتى 90 دقيقة ان شاء الله، و viva l'Algérie. الروح نفديك يا جزائر بالمجد يا جزائر. This is very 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 special. We were happy. جينا عند صديقنا هنايا، عنده قهوة هنايا، نجمعوا كاع les Algériens هنا باش نسيبورتيو l'équipe، رانا 100% معاهم. أهلا بكم إذا هنا في هذا المقهى الخاص بمناصر جزائري في قلب جوهانسبورغ. سنتابع هذه المباراة بين الجزائر وإنجلترا مع أنصار المنتخب الوطني الجزائري. ما شاء الله، ما شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie. كيلعب مع مصر، كاين بزاف الغاشي هنا، واليوم مع انجلترا ان شاء الله نربح. في ال première mi-temps لعبوا مليح، ان شاء الله يكملوا هكا ونسحقوا but. Viva l'Algérie، viva l'Algérie. الشوط الاول يعني كان ممتاز، نتمناو اهداف ان شاء الله معكم الشوط الثاني ان شاء الله. يلا. مقابلة في القمة، يا شرفنا العرب، نشرفوا العرب ان شاء الله. Viva l'Algérie. انا غدوه الزوخ، انا الزوخ، انا غدوه الزوخ يا اخو. اللي قالوا لك باللي l'Algérie ما عندناش l'équipe، عندنا l'équipe كاع مصاغر، والقدام ان شاء الله نديروا حاجه.